غنهضر في le sujet parce que je vois que ça a pris des ampleurs. الناس ما عارفين شنو واقع، كاين اللي تالف، كاين اللي ما عارفش. انا je suis une personne qui est victime d'harcèlement virtuel. Ça fait un mois exactement, 10 jours avant Ramadan et 20 jours دابا exactement. تخيلوا كل نهار كتفيقوا كتلقايهم جابدين صاروك بلا مكياج، هما جابدين هذا، ها اللي كيبغي يربح les vues على ظهرك، ها اللي داير عليك حمله ال signal هكاك بوحدو ما قال ليه راسو. هادشي je comprends، واخا ماشي مشكل، ولكن باش توصل لكم الوقاحة انكم ضربوا ليا الجيميل وتاخذوا ليا des vidéos et des photos qui sont personnelles et qui datent ديال شحال هادي، كيفاش درتو ما عرفتش، وتحطوهم بلا رمضان بلا كيفاش عطاكم خاطركم ديروا هادشي؟ je sais pas. Pour انا اللي كيضحكني هما الناس اللي كيتشمتوا ولا الناس اللي كيضحكوا ولا الناس اللي كيتصدموا، حيت اخوتي انا عمرني ما جيت وحطيت داكشي ولا طلعت live و exposé تو. ديك الساعة تقدروا تجيو تلوموني تقولوا لي كيفاش انتي، ولكن كنتحدى اي واحد ولا اي وحده دخل تليفونه وما لقاش عنده des vidéos ولا des photos ديالو. انا ماشي بحالكم، انا ما جا كيت الدقه. انا جاو الناس بواحد الخبث اللي inconcevable، اللي انا ما كنعرفش كيفاش كينعسوا في الليل، surtout في رمضان. جبدوا دوك les vidéos و lançاوهم في des pages. وليت راي عام، وليت راي عام. علاش؟ بشي حاجة اللي ما درتها لا بيديا لا برجليا. نقول لكم هادشي ما اثرش فيا؟ لا، اثر فيا، اثر فيا البارح لدرجة انني ما نعساش حتى دابا. وفي نفس الوقت قواني، قواني بزاف. علاش؟ حيت لقيت عائلتي واقفة بجنبي، وكنحمد الله ونشكره على والديا، وكنحمد الله ونشكره على الناس اللي دايرين بيا، حيت كون ما كانوش الناس اللي كيبغيوني بزاف وعائلتي وشحال من حاجة كون c'est pas facile. والله, croyez-moi. شوفوا, je suis une personne qui a un très grand caractère et j'ai une très forte personnalité. Mais l'harcèlement virtuel, je ne le souhaite à personne. Même pas à mon pire ennemi. Après, حاجة واحدة أخرى، dans 2 semaines عندي امتحانات. Du coup, أنا هاد الشهر كنت دايرة les lives طالقاها et cetera باش نضحك parce qu'il y avait le confinement. حنا دابا في رومانيا ما بقيناش عندنا ال confinement، donc كترجع حياتي الى حياتي اليوميه. انا الحاجة وحده خاطني désactiver انستغرام باش هذوك اللي كيبغيو ال buzz وبغيو اللايكات وال views على ظهري، اللي ما عندهم حتى شي كرامة وما عندهمش انسانيه وما عندهمش خواتات وما عندهمش مواتهم اللي رباوهم، حيت ما يهضروش في اعراض وحده ما دارتها لا بيديها لا برجليها. هادوك عطيتهم المجال في انستغرام. بصحة انستغرام، انا نرتاح واحد شويه، عندي امتحانات، عندي قرايتي، عندي مستقبلي، حيت العام الجاي غيكون عندي ديبلوم ان شاء الله، وديك الساعة نقدر نفكر ننجح، حيت انا انستغرام ما كنترزقش به، ما كنصبش به، وماشي عبادات les likes وماشي عبادات les j'aime. فاش شفتوني طلعت بغيتو تهرسوني باي طريقه. نتوما اللي ما فاهمينوش هي انني انا ما مربيش الكبده على انستغرام. انا الحاجة الوحيدة اللي خلاتني ندخل الانستغرام هي ال confinement. ها هو دابا سالا ال confinement في رومانيا، ترجع حياتي الحمد لله، حيت عندي حياة، عندي اصدقائي، عندي قرايتي، عندي فاش نتلاها. ولكن نتوما اللي كتبقاو ت partager وتبقاو تسبو، كديروا عليا les montages ومعذبين، بصراحة كتبقاو فيا، حيت كنقول كون كانت عندكم حياة وعندكم مستقبل ما يمكنش ديروا هادشي، من المستحيلات. ونزيدكم واحد الحاجه، تخيلوا بنادم عباد اللايكات وال views لواحد الدرجه. البارح نعطيكم مثال بسيط، البارح كانوا كيدخلوا عند شي وحدين من صحاب les pages، كيقولوا لهم، كيمشيو البنات: عافاك supprimer s'il te plaît، راه la fille on la connaît. اش كيقول؟ كاين اللي كيترجل وكي supprimer، ما اكثرهم اللي ترجلوا supprimer، وكنشكرهم من هذا المنبر. وكاين اللي كيقول لها بلاتي اختي نضرب غير شوية les vues شهر ون supprimer الفيديو. يعني انت كتفضل تشدو ليا بنت ما كتعرفها ما كتعرفك وتشرشمها وتشوهها وتخلي شحال من واحد يسبها باش تطلع 100 K ديال les vues ولا 200 K ديال les vues. C'est incroyable et vous faites pitié. Vous faites pitié vraiment. Et je vais vous dire un truc، chez les filles، البنات اللي بقاو كي partager هاد الشيء، ما غنقولش لكم مسمومات كتغيروا مني، لا، معقدات. ومريضات، وعمركم ما غتطفروا، غتبقاو ديما حوتاله، واللي غادي يجي غيشرشمك وغيعفط عليك وغيلوح لك فلوس الحمام. هادشي اللي كتسوى يا اختاه، هادشي اللي كتسوي. لن يتزوجك. زعما غتدخلي غتسبيني، زعما هاي هاي هبالا هبالا، شوف اش دارت. يا اختي وريني تليفونك واتحداكي. هادوك صحابات عيشه، حجابي، عفاتي، رجلي، قرات عيني، ما اكثرهم. ناري يخرجوا شي طوبات عمرني ما شفتهم، وكندخل ال profil تاعهم كنتفهم الوضعيه. ولكن باش نقول لكم واحد الحاجه، انا j'ai une putain d'éducation. انا شعبيه، فاش كنطلع ما فيهاش العياقه، على طبيعتي. ولاحظت ان شي وحدين خصك تبقى تدفع عليهم كبير وتبعس عليهم وما تعطيهمش وقت، حيت فاش كتبقى تولي شعبي معاهم وكتبغي تضحك مع كلشي وتكوني دريويشه، كيطلعوا لك فوق راسك. وهذا الشيء بالضبط اللي طرا ليا، هادشي بالضبط اللي طرا ليا. ونقول لكم واحد الحاجه، راه تبقاو تبارطاجيو في داكشي حتى الغدا. ياك والديا هما اهم حاجة اللي عندي وكيصرفوا عليا ورا واقفين معايا، زعما يا quoi et genre en mode venez voir اش واقع، اش واقع، le popotin de القايده، genre ما عرفت شنو. الناس ما عرفت فين وصلوا في حياتهم، وانتوما يوميا ولات عندكم épisode جديد. تخيلوا كتفيقوا كل نهار، اقسم بالله، les appels، les appels، les appels. واقع c'est triste et هادشي وراني شحال من حاجه، ان بنادم ما في قلبوش الرحمه، وفاش كطيح البقرة كيكثروا الجناوه. ولكن نقول لكم غير واحد الحاجه، واحد النقطة دخلوها لمخيخكم: انا راه ما طحتش، وباذن الله عمر ما غنطيح. نسالي امتحاناتي واحد 10 jours، 15 jours، وغادي نرجع للانستغرام. وكنتمنى ان دوك الناس يكونوا وصل لهم ال message، parce que à part هادشي اللي جالسة كنهضر فيه دابا، الاجراءات اللي معوله نديرهم، والمحبة والقبول من عند الله، ماشي في يديا وماشي في يديك. ماشي حيت انا دخلت ودرت بلاصتي مع الناس والناس دخلت لهم لخاطرهم que غتبغيو تهرسوني باي طريقه، لدرجة انكم توصلوا للوقاحه جبتوا فيديوهات وتصاور من تليفوني. هذيك حياتي الخاصة وكنسطر عليها، ما عند الحق حتى شي واحد يتدخل فيها. واش باش تردوها راي عام باش تهرسوني؟ ما هرستونيش، قويتوني. اقسم بالله العلي العظيم حتى قويتوني بزاف، حيت عرفت انني واحله هنا. شي وحدين ما كانش كيسحب ليا انني عندي اهمية على الدرجه، وحق الله صدمتوني، دهشرتوني. وليت يوميا انا vous parlez de moi chaque jour، y a que moi polémique parce qu'il y a mon cul. ah oui، vous avez jamais vu un cul de votre vie؟ à ce point vous êtes des frustrés؟ mais c'est une blague. نتوما ديتكم بحر ديال ال nudistes، اش غديروا؟ تضربوا العرق؟ ولا c'est un truc de ouf مع من عايشين الله. En tout cas، pour vous dire، la personne qui a hacké mon iCloud، actuellement، je suis en train de faire، je prends des mesures qui sont judiciaires، parce que هادشي غيتكلف به القانون. À part ça، الناس اللي باقيين كيبارطاجيو في les vidéos تصاور، ما انا راني مقتنعة براسي، ماشي بحال اللي كتحطوا عليا شي حاجة ولا. انا كيف ما شرحت لكم، اقسم بالله حتى السوشيال ميديا دايرة غير طلعه، وواقيلا داكشي علاش دخلت خاطر الناس عرفوني ماشي شي وحده جاية بنيه خايبة ولا طماعه، حيت مولات النية هي اللي كتلقاوها كطيح في هاد المشاكل. اما شي وحده مطرقه وحاضيه راسها ما تسمع ليها والو. اما اللي عندهم بنات اللي بنيتهم وبنات باب الله، هما اللي كيدوروا بهم هكا الكلاب بحال هكا وكيبغيو ياكلهم. كلشي ولا باغي ميمي، كلشي ولا باغي مني ال buzz، كلشي ولا باغي يدير بيا ال buzz. اللي عنده شي page يوتيوب غامله ما كيدخل ليها حتى شي واحد، اجي شنو ندير؟ اجي نحط القاعده. mais c'est inconcevable، à un moment donné 30 jours ديال l'harcèlement virtuel، سيمانه، 10 ايام، تحطوا des cas في المغرب اللي incroyables. on est dans une situation de crise، وبنادم باقي كيجي مورا الفطور، مازال يلاه خاشي تمرد وكاس د الحليب، يلاه مازال افطر، كيبان نمشيو عند القايده. Lâchez-moi le cul parce que vous savez quoi؟ Je vous emmerde. N'importe quelle personne qui m'insulte، je t'emmerde. حيت انا راه ماشي ال followers اللي في انستغرام الرقم اللي غادي يدير ليا حياة، انا راه الحياة الواقعيه. شوف لي شنو داير في مستقبلك، شوف لي شنو داير عيش ترجع. اما الارقام راه غدا بعد غدا يقول لك صافي حيدنا الانستغرام، ما بقاش اليوتيوب، غيخرجوا application اخرى. اش غتولي؟ اش غتولي؟ المهم، je ne me justifie absolument pas، حيت هذيك حياتي الخاصه، واللي بغى يقول عليا شي حاجة ولا يفكر انني انا شي حاجة ولا، بالصحة والراحه. الهضرة ما كتلصقش، الهضرة ما كتوكلش، وحتى شي واحد ما كيجيب لي الكفة لباب الدار باش نشرح لكم. واللي ما كيديرش قد هكا كيدير قد هكا. وكنظن ان كل واحد كون كان كينقي قدام باب دارو قبل ما يمشي حدا الجيران ويمشي حدا خواتاتو، قبل ما يمشي حدا بنات الناس، كون راه تقدمنا وشلا ما تقدمنا. Mais malheureusement ce n'est pas le cas، pas pour tout le monde. La plupart des gens ساندوني، la plupart des gens وقفوا معايا، la plupart des gens qui ont reçu une éducation et qui ont eu un minimum de culture، parce que les gens اللي جينا في la cabeza، qu'est-ce que tu attends d'eux à part يضربوا ال views؟